عليكم الحباب، مرحبا بكم. سوق الزيتون تبارك الله، الخير موجود، الخير موجود والشاري قليل صراحة الله. بالنسبة للثمن، كاين الثمن ابتداء من 8 دراهم، 8 دراهم اللي كاينه، والخير موجود والزيتون كاين صراحة الله. كاين اللي عنده الخضر، كاين اللي عنده الحمر والخضر، يعني اللون موجود والسلع، ولكن العطيان كاين من ابتداء من 10 لتر حتى 12 لتر، 13 لتر هي اللي كاينه لحد الان. والشاري قليل، ما كاينش الشاري، ما داخلش. وحاليا دابا داخلين الناس ديال الترقاد كيديو الزيتون ديال الترقاد. هذا راه كما كتشوفوا فيه، هذا راه فيه الماء صراحة الله. هادو دخلوا به ناس، يعني دخلوا شي بيكوبات. اليوم موجود تبارك الله الخير، والثمن كاين تل من 8 دراهم حتى 9 دراهم حتى ل 10 دراهم. تنهضر انا ملي كتسمعوا 10 دراهم هو ديال الترقاد بيض خاص بيض. هذا فيه الكحله ما كياخذوش، كيديو الناس اللي كطحن، فيه المضروبه وفيه هذا بحال بنا نقولوا انه الزيتون طايح ومضروب ومشحوط، فهمتي؟ ماشي الزيتون الخضراء، الخضراء كيديروها الناس للترقاد. هذا زيتون مخلط، هذا ديال الطحين بحال هذا كيعطي 13 لتر حاليا دابا، من 10 لتر حتى ل 13 لتر حاليا دابا في المعاصر. كما كتشوفوا داك السيد اللي مخرج الزيت قبيلة طايع عليه تقريبا قول 12 لتر، 12 لتر فاش خارج ليه القنطار. اذا بحال طايع عليه بواحد الثمن ديال 80 درهم اللتر، 80 درهم اللتر. اذا اللي بغى يطحن 100 الف مرحبا به. الزيتون موجود، الخير موجود في السوق ديال العطاويه. هذا السوق سوق زيتون العطاويه والمنطقة ديال قلعه سراغنه، يعني هذه المنطقة باقا في الشرق ديالها باقي الزيتون موجود، اما في الداخل ديال العطاويه، في الداخل من العطاويه لتحت راه ما كاينش الزيتون، تعرض للموسم ديال الجفاف. المهم بالنسبة للثمن كاينه 8 دراهم، 9 دراهم هو الثمن اللي كاين كاع الاخر. والخير موجود، اللي بغى يطحن راه موجود، 100 الف مرحبا بكم. واللي عنده شي سؤال يخليه لنا في التعليقات، واللي بغى يطحن الزيتون 100 الف مرحبا به، وراه الخير موجود. ما تزربوش، يكذب عليكم شي واحد يقول لكم الزيتون غيوصل لشي ثمن خيالي، راه ما كاينش، راه غير السمساره. حضيو روسكم من السمساره وجيو عند الناس من المعاصر وتقداو بوحدكم، وراه ان شاء الله الامور راه تكون مزيانه. كنصحكم وتبعدوا من السمساره، السمساره ولا شي واحد يتحرك يقدر يطيح لكم شي زيت، يخلطوا لكم شي زيت اللي ما هواش. لهذا كنصح جميع الناس وجميع المتابعين ديالي انهم اللي بغى يطحن يجي يطحن بوحدو، وراه اللي يخرج ليه في الخير يخرج ليه ب 75 درهم، 70 درهم ليترو حتى 80 درهم، وراه ثمن في المتناول. وما يخلعوكم، الخير راه موجود، الزيتون موجود، كل شيء موجود، المعاصر موجودين. 100 ألف مرحبا بكم، 100 ألف مرحبا بكم. وراه اللي بغى شي حاجة راه يخليها في التعليقات، اللي بيسول شي مرحبا بكم.